عليكم، مساء الخير خاوتي، نهاركم طيب ان شاء الله. هذا خاوتي Sprinter كما كنتم تشوفوا فيه في ال nouveau 2012. كما كنتم تشوفوا فيه، هذا خاوتي فيه problème، انه مشكل ما ينوضش. مولاه هبلو، دار فيه قداه، دار قداه المشكل، دار les électriciens، دار les mécaniciens، ما يمكن والو. يقول له l'essentiel، درنا diagnostic، فيريفينا بسكانر، درنا ما خرجش حتى défaut. فيريفينا، درنا له كدا الامر، فيريفينا الخيوط، فيريفينا l'installation تاع، ما حتى الامر. دينا خونا واحد فؤاد هذا، ربي يبارك، ما شاء الله، يخدم خدمة ما شاء الله. كي بدا يفيريفي خاوتي لقى problème تاعو هنا. نوريه لنا خويا. روح نوض. ال problème تاعو هنا في ال faisceau، راكم تشوفوا خاوتي. عاود نوض. ها اوكي، لا شو. C'est bon. ال problème تاعو خاوتي هنا، ها problème تاعو هنا. هنا عنده خيوط مقطعين، يدير étincelles. كي يدير étincelles يدير court-circuit، كي يدير court-circuit يكوبي ال calculateur، ما تنوضش، ترقد، دير له مليون problème. دوك نوريوه لكم كيف داير ال problème تاعو.